المغاربة نقدر نتعامل معاهم، المغاربة ملاح في التعامل، عندهم سياسة اليهود، خذ حقك اعطيني حقي، ما تكثرش معاك الهضرة. الا تاوعنا حنايا في الخدمة اللي نهضر لا استطيع. بابا بابا صراو لي تجارب من مرة منا منيحة. التوانسة والجزائريين تاع البلاد تتعاملي معاهم راكي في الخسارة، ولا لازم تكوني قوية. دوكا نعطيك مثال، انتيا تبيعي القش، جيت ودخلت انا لعندك، انا ريبيكا دخلت لعندك وتليفوني في يدي، الروتين تاعي للناس ماشي باش ندير لك غير الاشهار، ولا ندخل عندك بالتليفون وعندي جمهور وعندي الملايين تاع الناس المتابعين وما الى ذلك. déjà الاولى تكبري بيا حبيبتي غير باش نبارطاجيك باطل، parce que غادي نقلب لك الدنيا تتبردل عندك، يجيوك الناس يحبوا يشريوا تاع الجزائر، لو تدخلي عندها دير لك هاك.